عمى ليا قلبي وحنيت، ولكن كذبات عليا. خبيش عليكم، قلباتني ديال بصح. حتى من اختي عطيتها ليها الولده، صاحبني غتهلا فيها وغنأمنها عليها، وعمرني ما تخيلت غدير ليها هادشي كله. راكم شفتوا بعينيكم. صاحبني في الاول واش محجباها، ساعة لا غا صرحتني مزيان. وانتم شوفوا. شوفوا عباد الله، رقيه ولادها اش مخبين هنايا، قتلت الناس ودفنينهم هنا في الدار. وعدودي تا هو قتلاتو ودفناتو عندها في الدار، وهادشي غير اللي عرفنا، اللي مخبي ما عرفناش حتى شنو هو. شوفوا يا جماعة، انا الا جيت عندكم اليوم راه حيت خايفة بزاف، تخلعت، خايفة على اختي الصغيرة. ما عرفتش الا لحقت الجدارميه واش غندخل لداري مأمنه ولا لا. بغيتكم تعاونوني، ما غنلقاش بحالكم اللي غيشدوهم ليا بعدا غير تنأمن على اختي، وديك الساعة نشوفوا واش غنديروا مجموعين. الله يجازيكم بخير.